نجاح. هل تأتي من جديد؟ هل تغير النتيجة؟ هل تسعد الجميع؟ جول الهلال أبيض يتمكن من التسجيل، نعم، وأسبقية النتيجة عن طريق مهند طهير. إذن في حدود الدقيقة 21 الهلال الأبيض يتمكن عن طريق ركلة جزاء، عن طريق مهند طهير. مهند طريقه إلى المرمى كان واضحا من علامة الجزاء، ركلة جزاء لا غبار عليها، أعلنها الحكم الجزائري لطفي بوكواسا. تسديدة بقدم يسرى لم يتمكن منها لاندو. هدف أول في هذا الشوط الأول لمصلحة الهلال الأبيض الفريق السوداني. إذن هكذا تتغير النتيجة ولمصلحة فريقنا الهلال السوداني الذي يتأهب للتأهل رسميا إلى دور ربع نهائي، ويكون بذلك ثاني المتأهلين. أكثر فأكثر أقول هو متقدم في النتيجة، ولكن سيبتعد فيها أحمد موكورو الإيفواري، وفرصة موكورو. جول أحمد موكورو يفعلها للهلال الأبيض، والأبيض يبيض وجوه السودانيين وكل العرب في هذه المباراة، وفرحة كبيرة. الأبيض يتقدم بهدف ثاني، أحمد موكورو الإيفواري يمنح السودانيين ثاني الأهداف بعدما سجل من علامة الجزاء مهند طهير. يأتي الدور على أحمد والعود أحمد. يا أحمد موكورو الفيل الإيفواري يهوس مرمى الحارس لاندو الأنغولي، وثاني الأهداف، وفرحة كبيرة لعشاق الهلال الأبيض وعشاق كرة القدم السودانية التي تتطلع للأفضل في ظل